احنا يا جماعة اكتشفنا انه الجمهور خطير يا اخي. انتوا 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 هذا جمهورنا خطير، بنفس الوقت جمهور نور وعصام خطير. يعني هلا مثلا كل من اول ما جينا على الامارات، يعني كل التعليقات نصور مع بعض، نصور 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 او نلتقي او اللي هو. بس انا اللي شفته يعني عن جد انتوا عرفانين مين تتابعوا، اشخاص عصام ونور والله العظيم من الاشخاص. انا عم بحكي بجوز لا معقولة، لا ما تفكروا لانه عبولي كرشي، لا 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 ابدا ابدا، مو لانه اكلت انا، عرفتوا؟ بس الفكرة انه الجماعة بجننوا، الله يوفقهم، وعيلة حلوة للشهادة. يعني انا عم بحكي، انا بتعرفوني صريح، الشيء شفته اليوم والله عيله بتجنن وخلوقين، والله يوفقهم بحياتهم يا رب، ونحن تشرفنا بمعرفتهم. اي والله كثير. النسبة الكبيرة قالت عصام ونور. والله كفو، والله حذروا، اعطيناهم 10 دقائق الردود كلها عصام ونور، عصام ونور. والله اليوم انبسطت.